السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم البنات جبت لكم واحد الكيكه بارده كتقدم للضياف ولا اي حد جا عندكم، وسهله وفي المتناول. بالنسبه لهاد الكيكه البنات، بسم الله على بركه الله، كنحتاجو 3 البيضات، عندنا واحد فانيا، 2 خمارات، واحد الساشي ديال هذه ديال الكاكاو. اللي ما عندوش يدير معلقه كبيره ديال كاكاو مور. هنا 3 البيضات. بالنسبه للزيت، هنا نص كاس زيت العنبه، كاس سنيده د العنبه، الفرص على حسب الخليط. بسم الله على بركه الله. دابا نديرو البيض هو الاول. البيض يكون محيد من سميتو من هذا من الثلاجه على درجه الحراره باش باش نقدروا نخلطوا الخليط. غادي نزيدو هاد نص كاس الزيت. اللي بغى يدوزها في مولينيكس يدوزها، اللي باغي يكتب غير دغيا يدوزها. غادي نخلطوا البيض والزيت والسنيده. نضربو مزيان هاد البيض والزيت. غادي نزيد سنيده، كاس سنيده، مزيان الزيت والسنيده والبيض مزيان حتى يبدا مزوج بجوج. غنديروا واحد الطريقه ديال الملحه، غير شويه ديال الملحه باش تحيد ديك الزفوره. غادي نزيدو هاد الفانيلا، فاني، غادي ندير واحد 2 معالق ديال 2 معالق ولا واحد ربع. غير شويه ديال الماء، نتوما غير شويه ديال الماء، نتوما الماء من الروبيني باش كتجي الكيكه خفيفه. صافي دابا غادي نضربو مزيان هاد الخليط. غير الماء غير من الروبيني، ماشي دافي ماشي غير من الروبيني باش تعطيها الخفه. دابا غادي نديرو الفرص يكون مغربل، وعاد نزيدو الخمارات، 2 خمارات. نتوما هاد الاولى، هاد الثانيه. غادي نخلطو هاد الخليط. دابا انا خلطت هانتوما. بالنسبه للطحين عندي غير 2 كيسان هنايا، 2 كيسان ونص، 2 كيسان على حسب الطحين. هانتوما شفتي كتجي هانتوما الخليط على حسب الخليط وعلى حسب حتى الطحين. كاين الطحين اللي كيتشرب او تهزو يديكم الفوق وعاد تكب. هانتوما
التاثير ديال هاد الكيكه باش كتجي مهويه، كتهزوا يديكم الفوق باش كتجيكم الكيكه فيها الهواء. دابا غادي ندخلوها الفران يكون بارد على حراره متوسطه تطيب الكيك. البنات دابا غادي ندخلها الفران. بالنسبه لهاد الكاكاو هذا البنات انا ما درتوش، درتو في المقادير، ذكرته في المقادير، ولكن غادي نخليها انا بيضه. اللي بغات دير الكاكاو ديرها. انا قلت لكم الا بغيتو ديروا معلقه كاكاو باش تجيكم كحله. انا لا خليتها هكا. دابا غادي ندخلها الفران يكون بارد. بالنسبه للطبقه الثانيه البنات ديال من فوق كيكه، غادي نديرو هنا نص سطر د الحليب، هنا عندي مايزينا وهنا واحد فلو. هانتوما غادي ندير نص سطر د الحليب، غير نص سطر ماشي طرو، هذا راه يطرو. نص لتر الحليب، هذا هو نص سطرو. هانتوما حد لهنا نص سطرو ونص. غادي ندير 4 المعالق د مايزينا، هانتوما 4 المعالق د مايزينا، 3 4 غيكونوا مقبين البنات. دابا غادي نخلط هادشي لان مازال كتكور. قبل ما نديرها فوق العافيه نخلط حتى نحيد هذوك الكرات اللي كيكونوا دوك الكويرات هنا اللي كيكونوا ديال المايزينا. هانتوما تخلط مزيان حتى طيب الكيكه، ومنين طيب تخرجوا من العافيه عاد ديروا هذه المرحله باش وعاد ديروها فوق البوطه فوق العافيه. من ديروها فوق العافيه حتى تقال. شوفوها تقالت عاد تحيدوها من العافيه وتدخلوها فوق الكيكه. هانتوما دابا غادي ندير فلو. انا كندير فلو مع مايزينا باش كتعطيني واحد النسمه كتحيد هذيك حتى واحد الزفوري كتكون في المايزينا ما كتعجبنيش انا. هذا فلو اللي عنده داك حتى داك فلو ديال الشينوا يديرو. دابا غادي نديرو فوق واحد النسمه فيه ريحه هاد البنان. هذا هانتوما شفتوا البنان واحد النسمه طالعه منه هائله. جربوها شوفوا. انا ما كنديرش مايزينا بوحدها لان ما كتعجبنيش مايزينا بوحدها، كندير فلوق معاها باش كيجي زوين. دابا غادي نديرو فوق العافيه حتى يتقل، وغادي نوريكم التقل ديال هذا سميتو. وبالنسبه لسميتو قبل ما ننسى البنات، وجوج معالق د سنيده، لان كاين اللي كيبغي يدير 3، انا غندير غير 2 معالق سنيده. هانتوما البنات دابا غادي نديرها فوق العافيه حتى تقال، وعاد نديرها فوق الكيكه. باش ما حطيتهاش، حطيتها لي في الطرف سنيده وما حطيتهاش هنايا. هانتوما البنات دابا غادي نديرها فوق العافيه صافي، وغادي لما توجد وغادي نوريكم. هانتوما البنات بالنسبه للاكريم هانتوما شفتوها. دابا غادي نكبها هنا، نكبها فوق الكيكه باش لحقاش الا خليتوها بردات انا ما بغيتش نطول لكم الفيديو، راه تبارك الله عليكم عارفين كيفاش تتوجد فوق العافيه. نتوما غادي ديروا لها هكا تسرحوها مزيان فوق هذا السطح لان دغيا تتجمد ليا. شفتوا نتوما البنات دابا غادي نخليها حتى تبرد، حتى تبرد مزيان. غادي ندوز للطبقه الثالثه. شفتوا دابا غادي ديروا لها هكا باش تجيكم مدايره. هانتوما شفتوا، هانتوما دابا غادي نخليها تبرد حتى تبرد، عاد غادي ندخلها للثلاجه. غنخليها دابا تبرد شويه عاد ندخلها للثلاجه وغادي ندير الطبقه. بغيتو ديروا
انا بالنسبه لي فاش يكون عندي الديسل، دابا ما عنديش الديسل، ملي تيكون عندي الديسل كندير واحد شويه ديال الديسل هنايا، ولا كندير اللوز كنهرمشو وكنلوحو هكا، كنلوحو وعاد تندير الطبقه الاخرى. دابا ها نتوما اللي عجبكم ديروه نتوما اختيار. انا غادي نخليها هكا عادي، كل خطره كيف بغيت كندير لها. فاش كندير لها الديسل كندير لها جيل، واحد الجيل، واحد سميتو الطبقه كي المرايه باش كيبان هذاك الديسير. دابا انا ما غاديش ندير هذيك الطبقه كي المرايه حتى الخطره الاخرى ان شاء الله غادي نوريكم هذيك الطريقه. دابا غادي ندير غير طبقه فوق طبقه. غادي ندير دابا الطبقه الشكلاط. بالنسبه للطبقات الثالثه غادي نحتاجو 3 د الكيسان د الماء. ها هو الثالث، انا كنديرها غير بالماء الثالثه لحقاش ما كنديرش الحليب فوق مع الحليب. هنا كنحتاج هذا فلوط الشكلاط، كاين د الكراميل، كاين كاين د الفريز. انا بغيت الشكلاط، اللي بغيتو نتوما على حسب شنو بغيتو. هذا الشكلاط نتوما غادي نحطو هنا لحقاش فيه هذا فيه السكر، اصلا فيه السكر. وليني واخا هكا كيجي مسوس. اللي كيبغي ما كيبغيش الحلاوه بزاف ما يديرش الحلاوه، ما يديرش السنيده، يدير غير هذا كافي. ولكن بالنسبه للدراري تجيهم شويه مسوسه. هنا 2 معالق سنيده. غادي نديرو واحد 2 معالق مايزينا نتوما، معالق كبار. غادي نخلط الخليط وغادي نردو فوق العافيه حتى تخلطوه مزيان، ما يبقاوش هاد الحبيبات هادو باش ما يجيكمش الحبيبات. دابا غادي نخلط الخليط مزيان وغادي نديرو فوق العافيه وغادي نكبو فوق هذاك الخليط. ملي غادي يعقد شويه غنكبو فوق هذاك الخليط. غادي يجيكم شويه الفيديو طويل لان المراحل فيها. واللي ما عندهاش هذا الكبير، هذا اللي ما عندهاش هذا الكبير هذا غادي تاخذ 5 صغيورين هذوك ديال الدرهم، هذوك 5 صغيورين ديال واش درهم ولا 30 كيديروا هذوك ديال الشكلاط. بالحق الشكلاط، واللي بغى يدير بلا شكلاط يدير ديال الفريز يديرو. دابا غادي نديرو فوق البوطه ويعقد وغادي نطلقاو. نتوما البنات شوفوا الثقل ديالها، ها نتوما ها الكحس هذا، نتوما شوفوا الثقل ديالكم كيجي. ها شفتوا. غادي نخلطوه شويه يبرد شويه باش نكبوه هنا، لحقاش سخون بزاف خصو يبرد شي شويه. دابا غادي نكبو نديرو هنايا البنات. هانتوما بسم الله شفتوا. ديروا هاد الصفايه باش كتمشيو نيشان. دابا غادي نخليوه يبرد مزيان مزيان. هانتوما دابا نخليوه يبرد مزيان. هانتوما شفتوا شوفوا القوام ديالو، هانتو شفتوا كيدير. صافي دابا غادي نخليه يبرد حتى يبرد مزيان. عاد غادي ندوزو للتزيين. تزيين ولا بغيتو تخليوه هكا خليوه، بغيتو تزينوه زينوه. شفتي كي كيجي هانتوما. دابا غادي نخليه يبرد شويه وغادي ندخلو للثلاجه حتى يبرد، حتى يقبض راسو مزيان، يقبض راسو. عاد غادي ندخلو للثلاجه. فالكيكه الطبقات هانتوما البنات، انا خرجتها من الثلاجه وتزين على حسب اللي عجبكم. انا درت هنايا كاوكاو مكسي والشكلاط محكوك، ولو تخليوها زعما بلا تزيين بلا حتى حاجه اللي عجبكم اللي عندكم. ماشي ضروري تزينوها بحال هكا.
وشكرا البنات، شكرا. شكرا بزاف بزاف على التعليقات ديالكم الزوينه اللي كنشوف، وشكرا وكتحفزوني باش دائما نحط لكم الجديد. كنبغيكم بزاف بزاف، وشكرا. وجيم البنات جيم، وشكرا. وتابوناو اللي ما مابونيش عندي يتابونا في القناه ديالي المتواضعه والاقتصاديه، وشكرا.